السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخباركم إيه؟ يا رب تكونوا بخير وفي أحسن حال وصحة وسعادة يا رب دايما. تعالوا كده النهاردة هنتكلم على مكونين مهمين جدا هيحمونا من برد الشتاء وهيحمونا من السجعة. هيحموا الفراخ بتاعتنا من السجعة والبرد. مش هنشوف كده إيه مشاكل تاني، ولا نستهلك بقى كده دفايات كتير ولا أي حاجة، وهنحس كده إيه الكتاكيت بتاعتنا كده والفراخ بتاعتنا عندها طاقة. هتشوفوا الدنيا ايه ماشيه معاكم وتظبط معاكم الدنيا. هتكلم معاكم في المكونين النهارده، فوائدهم حلوه جدا. مكونين موجودين عندنا في اي مطبخ، بيبقوا موجودين. المكونات دي عباره عن هتكلم لكم الاول على الفوائد بتاعتهم. المكونين دول يعتبر الاتنين فوائدهم واحده. بالنسبه الفوائد بتاعتهم، احنا الفوائد هنحس ايه عندنا. هنلاقي سجع اولا، هنديهم ونحس بطاقة. هتلاقوا الكتاكيت بتاعتنا والفراخ بتاعتنا عندها طاقة كده، وما شاء الله الله أكبر. مفيش أي مشاكل عندهم، مش حاسين بسجعة ولا كشين ولا أي حاجة. هنيجي برضو إيه، هنشوف برضو فوائدها التانية. بتظبط لنا الأمعاء بتاعت الفراخ. هتحسوا كده بعديها إيه، الفضلات بتاعت الفراخ كده متماسكة. هتظبط لنا كده الشهية بتاعتهم، هتفتح لنا شهيتهم. الفوائد بتاعتهم حلوة جدا، بس ما نكترش منهم، ما نكترش. الجرعة اللي بقول لكم عليها هي اللي هنمشي عليها. أولا كده الجرفة والزنجبيل. الجرفة والزنجبيل المكونين دول موجودين في أي مطبخ. مكونين دول حلوين جدا وليهم فايدة كبيرة في حكاية التدفئة للفراخ بتاعتنا البيضة. السجعة كده أول ما نحس كده بسجعة، هنحس كده ايه، اول ما ننزلهم من المكونات دي هنحس بطاقه كده، والفراخ بتاعتنا ابتدت تتحرك وعندها كده طاقه وباور. مش هتحس باي سخونه، وهنوفر دفايات. والدنيا تمشي معانا تمام. بس اهم حاجه الجرعه تمشي معانا سليمه، يعني الجرعه نديها لهم تبقى سليمه، ما نعكش في الجرعه شويه او ما نمشيش فيها بالظبط، علشان الدنيا ايه ما تبص مننا. عشان برضو زي ما هم ليهم فوائد ليهم أضرار. فوائدهم طبعا في الكمية تبقى قليلة، لكن لو كترنا هتحصل مشاكل وإسهالات والدنيا هتبوظ عندنا. كده هنجيب معلقة شاي صغيرة، معلقة شاي هنحط فيها ربع قرفة، ربع معلقة الشاي دي قرفة. وبعد كده هنجيب برضو نفس ربع معلقة الشاي زنجبيل. وبعد كده احنا بياكلوا مثلا كمية 10 كيلو في العلافات، هنبتدي هنوزع كل كيلو عليه ربع معلقة ايه قرفة وربع معلقة زنجبيل. وبعد كده نبتدي نخلطهم كويس جدا مع العلف. في ناس بتحطها على المية، لكن انا بفضل احطها على العلف بس. بحس فوائدها احسن واسرع من المية. بس هنحط ايه ربع معلقة من ده، ربع معلقة زنجبيل على ربع معلقة قرفة على علف، ونبتدي ايه نخلطها كويس جدا مع العلف، وننزل على العلافات. وبعد كده نسيبهم وما نكررهاش تاني. يعني مش نقول ايه بعد ما يخلص العلف نحط تاني، لا مش هينفع علشان كترها مش حلو. ما نكررهاش تاني لحد مدة كده ايه 3 ايام. يعني نكسر 3 ايام، اول ما نحس كده بسجعة ننزل لهم جرعة كمان، لكن مش باستمرار. نفس خل التفاح زي ما انتوا عارفين، وانا جايله لكم خل التفاح وفوائده ما شاء الله. خل التفاح بيساعدنا على سوء الامتصاص، بيظبط لنا برضو الامعاء. بنزله كل 3 ايام مره. وبعد كده ايه ما بنزلش يعني باستمرار فيه، علشان بيبقى خام، واي خل بمعنى اصح ما ينزلش كتير. المكونين دول يا جماعه لو استمريتوا عليهم في الشتاء
هتشوفوا تحسن ومش هتشتكوا خالص من الرباية في السجعة. ما شاء الله دورتنا دي يا جماعة اللي هو ايه، دورتين على فكرة في دورة، يعني دول دورتين. يمكن لو متابعين معايا الفيديوهات من الأول، دول دورتين في دورة. يعني الفراخ البيضة دي عمر 32 يوم، الكبيرة دي عمر 32 يوم. في صغيرة عمر 25 يوم. في كام واحد بقى صغيرين اللي هو زي كده اهو، شايفين زي دول كانوا حوالي 4، كانوا يعتبر عندي سردة. ال4 دول كانوا سردة. عملت ايه انا؟ مسكتهم كده وعزلتهم حوالي كام يوم لوحدهم، علشان ما كانوش جايبين حتى النص كيلو، عشان ان انا ايه استمر على العلف او انزلهم العلف النامي. لا، سبتهم كده لوحدهم وعزلتهم واستمريت معاهم في العلف البيضي لحد كده ما جابوا نص كيلو، وابتديت ان انا ايه طلعتهم هنا مع ايه، مع الدورة الكبيرة. كنت جايبة حوالي 30 من اللي هو عمر 32 يوم، و30 من عمر اللي هم ايه 25 يوم. ما شاء الله كبروا، والسردة ما بقتش سردة، عدوا النص كيلو، والحمد لله بيجي منهم. علشان ما نيأس كده والناس تقول ايه لا ده السردة ما بيجيش منه، لا يا جماعة احنا بنعزله كده لوحده، وبنفضل مستمرين على العلف البيضي لحد ما يظبط وزنه نص كيلو. بعد كده بندخله العلف النامي، وبتشوفوا تحسن كده، والموضوع بيبقى ماشي كويس ومفيش اي مشاكل، وبيكبروا عادي ومفيش اي مشاكل. بس هي دي دورتنا، دورتين في دورة. انا في حاجة عندي غريبة ومش عارفاها لحد الآن. شايفين الفرخة دي؟ شوفوا لونها كده بني في ابيض، لونها بني في ابيض، غريبة. اول مرة تصادف معايا فرخة بنفس الشكل ده. مش عارفة ليه كده. لونها بني، يعني بص راسها كده بني، وهي كده ايه جسمها ابيض. مش عارفة ليه، ايه السبب، معرفش. اول مرة الاقي فرخة بالطريقة دي. الفراخ البلدي بقى ديت اللي المفروض اطلعها خلاص بعيد عن هنا. بس المشكلة ايه، انا عندي يعني بتطلع على علافات كده ممكن تعمل حمام، بتضايقني. كل شوية ايه انضف واعمل في العلافات، كل ما اطلعهم برا لا عايزين يدخلوا تاني. عايزه امسكهم كده كلهم كده وراح ايه طلعهم ما يدخلوش تاني، لان خلاص كبروا ما ينفعش يقعدوا مع الابيض. بس هم حابين المكان هنا، يعني كل ما افتح الباب الاقي الفراخ البلدي تدخل تاني، عارفين مكانهم عشان هم طالعين من هنا من عمر يوم. كل ما افتح مش عايزين يطلعوا، كل شويه اجيبهم نفس، يعني تعبوني بجد. بس كده ايه، زي ما اتكلمت معاكم على الفوائد بتاعتنا على المكونين دول، يا ريت تستعملوهم ان شاء الله يعجبوكم. احنا ابتديت خلاص اطلع في الدورة دي، ابتديت كده ايه اطلع فيها، يعني طلعت فيها شوية. كل ما الاوزان بتتجي لعمر 32 دول كلهم اوزان من فوق 2 وطالع. العمر 25 في منهم كيلو ونص وطالع. بس الاوزان بتاعتهم كويسة الحمد لله ما شاء الله زي ما انتوا شايفين. انا طلعت من الدورة الكبيرة اللي عمر 32 يوم، والله طلعت منها على 2 كيلو 300 و2 كيلو 200، كانت اوزانهم حلوه وطلعت منهم. وبشتغل برضو كل ما الاوزان تتقل وحد يطلب اطلع. بس يا ريت الفيديو النهارده يكون عجبكم. ما تنسوش لو انت اول مره تدخلوا، ما تنسوش الاشتراك في القناه، وما تنسوش اللايك. وبعتذر صوتي وجعني النهارده، وامبارح كنت تعبانه. بعتذر جدا. ويا ريت لو في اي استفسار عن اي حاجه بعتولي في الكومنتات وانا هرد عليكم.
أقول لكم كده إيه، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.